النهاردة هنتكلم عن قصة مش عادية خالص. أكبر وأذكى عملية سرقة في تاريخ اليابان الحديث. 300 مليون ين اتسرقوا ببساطة شديدة ومن غير أي عنف. فعلا الأحداث دي حصلت سنة 1968. وقتها اليابان كانت في نهضة اقتصادية كبيرة قوي. والبنوك كانت مليانة فلوس وده خلاها هدف للحرامية أكيد. خلينا نشوف إزاي ده حصل بالظبط والتحقيق الضخم اللي اتعمل بعدها وصل لإيه في الآخر. القصة زي ما بنقول بتبدأ بتهديدات. رسائل وصلت لمدير بنك اسمه نيهون تروست والشرطة عرفت طبعاً. أكيد، وبدأت تراقب البيت والبنك بس بحذر شديد. تمام. وجي بقى يوم 10 ديسمبر 1968 عربية سيدان عادية خالص تابعة للبنك. أيوة، كان فيها 4 موظفين بس، بتنقل تقريبا 300 مليون ين كاش. ده كان مبلغ ضخم جدا وقتها. بيقولوا كانت مكافآت لموظفين شركة توشيبا. مظبوط. وهم في الطريق قربوا من مصنع توشيبا. ايه اللي حصل بقى؟ شافهم واحد لابس زي شرطي وراكب موتوسيكل شرطة كمان. هنا بقى بداية الخطة الذكية. قال لهم إن بيت المدير انفجر ولازم يفتشوا العربية فوراً عشان احتمال يكون فيها قنابل تانية. طبعا الموظفين كانوا مرعوبين أصلا من التهديدات اللي عارفين بيها. أكيد، ده غير شكل الشرطي والموتوسيكل، الموضوع كان مقنع جدا. بالظبط، هو استغل خوفهم، محدش شك فيه. طيب وبعدين؟ الشرطي المزيف ده نزل تحت العربية، عمل نفسه بيبص على حاجة، وفجأة طلع دخان تحت العربية. يا ساتر. الموظفين افتكروا إنها قنبلة بجد وهتنفجر، سابوا العربية وجريوا واستخبوا. منطقي جدا في موقف زي ده، الخوف بيعمي. ولما بصوا تاني عشان يشوفوا إيه اللي حصل، لقوا إن الشرطي ده اختفى والعربية بالفلوس اختفت. مش معقول. كل اللي كان موجود هو موتوسيكل الشرطة وحاجة كده بتطلع دخان. طلعت مجرد فلير. بالظبط، وقتها بس أدركوا إنهم اتسرقوا وبنفس المبلغ اللي كان المجهول بيطلبه في التهديدات. هنا بقى الموضوع كبر قوي. الشرطة اليابانية اعتبرت الموضوع ده إهانة شخصية، نشروا أكتر من 10,000 ضابط، عملوا نقط تفتيش في طوكيو كلها تقريبا، قفلوا المدينة. طيب ولقوا العربية؟ لقوا عربية البنك المسروقة في مقبرة قريبة. بس الأذكى بقى إنهم لقوا آثار كاوتش عربية تانية جنبها. يعني كان مجهز عربية تانية للهروب؟ بالظبط. الحكومة صرفت حوالي 900 مليون ين. ده 3 أضعاف المبلغ اللي اتسرق. أيوة بالظبط. الموضوع ما كانش بس عشان الفلوس، كان استعراض قوة. ورسموا له صورة تقريبية كمان، صح؟ أيوة، ووزعوا منها حوالي 750 ألف نسخة. عدد المشتبه فيهم وصل ل 110 ألف شخص. 110,000؟ وشارك في التحقيق كله حوالي 170 ألف ضابط على مدار السنين، رقم مهول. طيب مين كانوا أبرز المشتبه فيهم دول؟ وسط كل الزحمة دي التركيز كان على 3 أشخاص بشكل أساسي. الأول كان مدير البنك نفسه. ليه؟ لأنه الوحيد اللي يعرف كل تفاصيل نقل الفلوس ومواعيدها وخط السير، والعربية كمان ما كانتش متأمنة كويس، بس في الآخر ما كانش فيه دليل قاطع ضده. تمام، مين التاني؟ التاني كان واحد اسمه تاكيو شوجي. ده كان سواق تاكسي وشكله كان قريب قوي من الصورة التقريبية. الإعلام وقتها مسك في قصته وصورته ونشروه في كل حتة، ودمروا سمعته وفصلوه من شغله، مع إنه الشرطة إثبتت براءته تماما بعد كده. للأسف. الضغط كان كبير عليه جدا، وفي الآخر انتحر بسبب اللي حصله. يا الله. طيب والمشتبه به التالت ده كان الأقوى والأقرب للمنطق، شاب عنده 19 سنة بس، اسمه ساتو إيشيرو. 19 سنة؟ أيوة، والسي في بتاعه كان مثير للشبهات. كان عضو في عصابة محلية. وإيه كمان؟ والشاب ده كان ليه سوابق في سرقة العربيات وبيحب الموتوسيكلات جدا. قبضوا عليه؟ هنا بقى الغريب في الموضوع، وجدوه ميت. الشرطة شكت إنه انتحر لما عرف إنهم خلاص، أو احتمال تاني إن أبوه الضابط هو اللي قتله عشان يمنع الفضيحة على عيلته وعلى نفسه. معقول؟ والاحتمال التالت، ويمكن ده الأقرب، إن العصابة بتاعته هي اللي اتخلصت منه. ليه؟ عشان خافوا ليعترف عليهم وياخدوا نصيبهم من الفلوس أو يتكشف له، خصوصاً إن في كلام إن أفراد من العصابة دي ظهرت عليهم فجأة علامات ثراء واشتروا بيوت وعربيات جديدة. وفي الآخر إيه اللي حصل في التحقيق؟ بعد 7 سنين كاملة من التحقيقات المكثفة دي والمصاريف الضخمة، سنة 1975 الشرطة أعلنت رسمياً إن التحقيق اتقفل. الملف اتقفل من غير ما يوصلوا للحرامي أو يقبضوا على أي حد بشكل نهائي. والأكثر غرابة بقى إنه حسب القانون الياباني وقتها كان في حاجة اسمها سقوط الدعوة بالتقادم. يعني إيه؟ يعني بعد مرور فترة معينة لو المتهم متقبضش عليه القضية بتسقط ومحدش يقدر يحاكمه حتى لو اعترف. والفترة دي كانت قد إيه في قضيتنا دي؟ 20 سنة. والحكومة عملت إيه وقتها؟
الحكومة وجهت نداء علني للحرامي ده، قالت له تقدر تكشف عن هويتك بأمان دلوقتي، محدش هيقدر يقاضيك أو يلاحقك. وهو كشف عن نفسه؟ لا طبعا، فضل مختفي ومحدش يعرف هو مين لحد النهاردة. قصة فعلا مذهلة ومحيرة، بتورينا ازاي شخص واحد بخطة ذكية جدا قدر يتحدى نظام أمني ضخم بحاله ويفلت بفعلته. بالظبط. والسؤال اللي بيفضل يطرح نفسه ومحير الناس كلها لحد دلوقتي، هل النجاح ده كله كان بسبب عبقرية التخطيط والتنفيذ بس؟ ولا كان في عنصر حظ كبير، حظ غير عادي؟ ممكن جدا. وإيه اللي ممكن نتعلمه من قصة زي دي عن حدود السلطة في مواجهة الذكاء الفردي، حتى لو كان الذكاء ده إجرامي، وعن نقاط الضعف البشرية والنظامية اللي ممكن أي حد يستغلها لو خطط صح؟ لغز فعلا هيفضل موجود ومحير. لغز مستمر.